هلو، مرحبا معكم دكتور بن. اليوم راح نحكي عن ال Cost Effective Analysis. احنا نعمل ال Cost Effective Analysis بحياتنا كل يوم. نروح على السوبر ماركت لازم نقرر انه شو بدنا نشتري. زي احسن اذا نشتري الشوكولاتة زاكية كثير وهو غالي، ولا بالعكس ممكن حبة رخيصة بس مش حلوة. وكمان لما نعمل نشتري أي إشي، وكمان الحكومة تعمل نفس الإشي لما تقرر شو الأحسن مشروع عشان نطبقه. أم، فاليوم راح نحكي عن ال Cost Effective Analysis كيف نعملهم. فالobjectives اليوم بدنا نفهم زي ال principles وكمان ال importance of cost effective analysis. بدنا نفهم the process زي كيف نحاسب ال cost effective ratio، وكمان ال incremental cost effectiveness. هذا رح نحكي عنهم، وكمان أكيد رح نطبق المعلومات مع أكثر من مثال. اوكي، فيها شوية definitions هون. efficiency، ممكن أول شيء نحكي ال effectiveness. ال effectiveness إنه ال degree of attainment of a predetermined objective of a program. مثلا يعني زي how well the program reduced death و disability. زي كيف المشروع خفف ال death و disability. efficiency شوي مختلف، معقد شوي أكثر، إنه هو ال relationship between the result or output obtained and the efforts invested. ف يعني زي how effective، عشان أول جزء هون نفس الإشي ال effectiveness. زي كيف ال result شو صار هو ال effectiveness. So how effective the program was in reducing death. فكيف المشروع هو كويس أو مش كويس إنه خفف الموت or the death rate, compared to or in relation to how much we spent on the program. فلازم نفكر زي المشروع نجح، ولا كمان قديش لازم ندفع عشان نطبق ونعمل المشروع. فالefficiency نستخدم الاثنين. اوكي، فلازم نعرف كيف نحسب ال effectiveness precisely. يعني ناخذ ال effectiveness نحاسبهم من ال meta analysis. يعني إذا أتذكر شو يعني meta analysis، هو زي الطريق لما نستخدم أكثر من study واحد. ممكن نستخدم زي 100 studies نحطهم مع بعض عشان نفهم الموضوع كبير. زي إذا بدنا نعرف زي إشي عن زي شو الأحسن دعوة الضغط، راح ناخذ كتير studies عن كل الأدوية ونقرر شو الأحسن إشي. وكمان راح نحاسب ال confidence intervals. مش لازم تعرفوا هلا كيف نعمل ال confidence intervals، بس المناعة ال confidence intervals إنه إذا نعرف الرقم إنه زي الدواء تخفف الفرصة واحد راح يموت بعد 10 سنين 5%. ال confidence interval إنه عشان ما بنعرف زي بالضبط 5%، بس نعرف إنه هو بين 3 و7. فال confidence interval 3 ل7، بس المين والافريج انه هو 5. فاحنا نحكي الستدي راح يعطيك الكونفدنس انترفال، يعني زي نعرف من 3 ل 7% انه دواء راح تخفف الموت. واحيانا نحكي زي شيء معين زي 5%. بس الكونفدنس انترفال دائما انه هو الرينج. فالجايدنج برنسبلز انه زي الافكار اساسيه
الأساس هون لما نحكي عن cost effectiveness analysis إنه أول شيء where there's not enough money to do everything possible فما عندنا مصاري زي على طول زي في حدود فلازم نستخدم المصاري في الطريق أحسن عشان ما عندنا مصاري عشان نطبق كل المشاريع. وكمان we want to get the most for our money. So إذا عندي $100 زي بدي أخذ أكثر شيء ممكن مع $100. So we want to fund the treatment أو نستخدم المصاري في الطريق أحسن. We want to fund the treatment or the مشروع that results in the best medical outcomes per dollar. So السؤال المثال إنه كيف نستخدم resources تبعنا عشان نستفيد أكثر إشي من المشروع. So how can we use our resources to get the most benefit? And then come on, we will estimate our cost per health outcome. So مثلا how much does it cost to increase life expectancy by 1 year. فبدنا نعرف إشي معين ورح نحكي عنه في هاي المحاضرة. كمان بدنا نعرف زي من ال cost effective analysis we want to know this cost effective analysis بيعطينا أكثر معلومات وبدنا نقدر ناخذ أحسن قرار. بصير كمان نعمل ال cost effective analysis كمان بصير نعمل ال Bayesian analysis و group analysis و critical thinking بنفس القرار. فممكن لازم ناخذ الكثير ونعمل الاناليسيس في أكثر من طريق عشان نعرف زي شو الأحسن قرار. كمان this is not the only criteria to take into account when making decisions. مثلا زي ممكن لما نعمل ال cost effectiveness نشوف إنه المشروع cost effective بس كمان هو مش ethical أو مش feasible زي عنا زي الأشياء عشان نطبق المشروع. وممكن إشي ثاني زي بس بشكل عام إنه لازم نعرف إنه ما راح ناخذ بس القرار based on the cost of effectiveness. راح ناخذ الأحسن قرار based on many different things. كمان ال definitions هون إنه ال cost effectiveness بشكل عام إنه هو المethod إنه نستخدمه to evaluate public health interventions in terms of cost per health outcome. وراح أشرح لكم أكثر عن شو قصدي. The cost effectiveness ratio هو ال ratio of cost to health effect. فالanalysis يعني هو المethod الطريق كيف نوصل على cost effectiveness ratio. يعني مثلا المثال cost effectiveness ratio يعني $100,000 per life saved. أو ممكن هو cost effectiveness ratio هذا الأمثال عنه $75,000 per life year saved. Or $45,000 per quality adjusted life year. أو راح نحكي عن كلهم عن قريب. So بس السؤال أو الأسئلة اللي ممكن نسأل لما نعمل هذول الstudies إنه would you be willing to pay $100 to gain one quality adjusted life year? أغلبنا راح نحكي $100 مش كتير غالي فكويس إذا بصير ندفع $100 أو $100 عشان نزيد سنة على حياة المريض. بس إذا نسأل سؤال ثاني would you be willing to pay $100 million to gain one quality adjusted life year؟
حتى لا أبوك وإشي زي هيك، زي إذا مش معك مصاري هالقد، زي أكيد زي ما بتقدر. وحتى إذا عندك واحد أو 100 مليون، زي إذا حكومة أردنية عندهم 100 مليون دولار، هذا زي كويس ومش كويس إذا هم بيعطوا وبيدفعوا 100 مليون دولار بس عشان نزيد سنة واحدة على حياة المريضة. typical cutoff values صراحة عم نحكي عن في أوروبا أو أمريكا إنه $50,000 to $100,000 for one quality of adjusted life year. هذا زي أحيانا زي حكومة تستخدم هذا الرقم عشان تقرر إنه إذا ممكن العلاج كويس ولا ممكن مش كويس. اوكي، بدنا نعرف من ال cutoff value انه is it worth it، زي قديش راح نستفيد من المشروع. is this worth it or not. إذا في بلد مش معه مصاري كتير، ممكن ال cutoff value راح يكون أقل من هذول. اوكي، كيف نحسب ال effectiveness؟ how do we measure it؟ ال standard measure نستخدمه هو quality adjusted life years، وبتوقع حكينا عنهم شوي في آخر محاضرة، بس هدول how many additional years of life will be added by giving a treatment. هذا زي ال life years، وكمان and for each of those years how good the quality of life will be، زي on a scale from 0 زي الموت لواحد هو زي perfect health. فمثلا إذا عنا علاج أو treatment بيعطي واحد سنة بزيد السنة لحياة المريض، صحة المريض راح تكون 100%. هو gives one quality adjusted life year. بس إذا نعطي نفس العلاج وهو بيعطي سنتين بزيادة على حياة المريض، if it gives you 2 years of life, of extra life، والquality هو 0.5، اثنين نضرب 2 مع 0.5 بتساوي 1 quality adjusted life year. يعني زي ال quality of life هو زي فكرة زي ال utility هون، زي إذا واحد كان عنده جلطة وصار مشلول، ممكن هو يقرر إنه ال quality of life هو 0.5 ممكن. so إذا العلاج راح يزيد حياة المريض بسنتين بس quality 0.5، العلاج بيعطي 1 quality adjusted life year. اوكي، فكيف نحسب ال costs؟ عشان إذا بدنا نعرف ال cost effectiveness ratio لازم نعرف ال effectiveness وكمان لازم نعرف ال cost. فلازم يكون أسهل، صح؟ صراحة إنه صعب كتير نحسب ونعرف كل ال costs. عشان أعطيكم مثال هون. When you extend someone's life, they may be able to work longer at their job. Therefore, they will contribute more to society. So this should reduce the cost of the treatment to society. فإذا زي إذا حكومة بدها تقرر إذا أحسن إذا تعطي واحد العلاج ولا لا، هم زي ما راح يفكروا بس سعر العلاج، بس لازم يفكروا في كل إشي. زي أوكي، ممكن راح ندفع زي 1000 دينار عشان العلاج، بس بعدين هو راح يضل يشتغل وراح يساعد المجتمع بشكل عام كمان 5 سنين 10 سنين، فالمجتمع راح يستفيد منه كتير.
Um, okay, كمان المثال إنه when you extend someone's life, they will experience other medical problems that they wouldn't have experienced if they were dead. Accordingly, they will cost society more to care for them in the future. So these future costs increase the cost of a treatment to society. فنفس المثال هون إذا الحكومة تقرر كويس إذا ندفع ونحاسب على حسابه عشان هذا علاج عشان هو العلاج ممكن 1000 دينار بس نعرف إنه هو راح هو راح يظل يشتغل فكويس المجتمع راح يستفيد منه بس بنفس الوقت لما هو بيعيش أكثر وقت ممكن راح يصير معه كمان الجلطة ولا كمان إشي ثاني وبعدين لازم ندفع أكثر عشان نعطيه العلاج ولا علاج ثاني كمان مرة فبصير معقد شوي زي كيف نعرف السعر العلاج بشكل عام مش بس سعر العلاج نفسه لما نعمل ال cost effectiveness analysis راح نوصل على جراف شكله إشي زي هيك فرح نحكي عن الجراف هون في السلايد الثاني فالdiagonal line هو the $50,000 per quality adjusted life year threshold. So, programs below that line are more cost effective than $50,000 per quality adjusted life year, and those above are less cost effective. فهذول هون أي إشي فوق الخط هون the diagonal line أي إشي فوقه هون this is less cost effective than $50,000 per quality adjusted life year. أي إشي تحت هون this is better than $50,000 per quality adjusted life year. Okay. The upper right quadrant هذول المشروع that cost money and increases quality adjusted life years. هذا أغلب العلاج من هذول. So most medical treatments are in the upper right quadrant. عشان لازم ندفع مصاري وراح نزيد ونعطينا أكثر quality adjusted life years. راح نزيد life expectancy. So in this whole quadrant. Okay. وكمان lower right quadrant هذول المشاريع اللي راح and they're going to save us money and they will increase quality adjusted life years. ممكن preventative programs زي like anti-tobacco education عشان راح ندفع المصاري عشان المشروع إن شاء الله المجموعة راح يستفيد منه إنه راح ناخذ we're gonna increase life expectancy we're gonna gain extra quality adjusted life years وكمان ما راح ندفع كثير بالمستقبل عشان الناس ما راح يصير معهم COPD ما راح يصيروا lung cancer فالمجموعة راح يستفيد كثير منهم. So if there's something in here it will increase quality adjusted life years so it'll be very effective and it's very cost effective or it decreases our costs. Okay, أي إشي هون. The upper left quadrant هو هذول المشاريع إنه لازم ندفع مصاري and it will reduce quality adjusted life years. مثلا العملية بدون سبب زي unnecessary surgery. إذا نعمل العملية بدون سبب إنه راح ندفع مصاري كمان ما راح نستفيد أي إشي راح يكون بالعكس راح نعمل إشي غلط وراح نخفف life expectancy راح نخفف quality adjusted life years. So أي إشي on.
So we pay money, and it decreases the quality adjusted life years on the x-axis. The lower left quadrant, this is programs or decisions that save money but reduce quality adjusted life years. يعني ممكن لازم نوقف المشروع واحد وعرفنا انه هو استفدنا من المشروع بس مش معنا اي مصاري هلا. So we save money عشان ما راح ندفع مصاري. So we save money, it's lower on the y-axis. بس كمان زي so we stop the program. The decision is to stop the program, so we save money, but it reduces the effectiveness of the quality adjusted life years, or it decreases the number of quality adjusted life years. Okay, incremental cost effectiveness. لهلا بس حكينا عن زي إذا في مشروع cost effective ولا مش cost effective. بس عادة بصير ناخد في احتمالات كثير ولازم ناخد الأحسن الاحتمال وأحسن قرار. So we use incremental cost effectiveness to compare different interventions to see how much better one is than another. زي قديش الواحد المشروع أحسن من الثاني. So this is the equation. The incremental cost effectiveness ratio equals the incremental cost زي قديش المشروع B قديش السعر المشروع B أكثر من مشروع A وانقسم على the incremental benefit. How many more quality adjusted life years program B provides than program A. So قديش راح ندفع أكثر وقديش راح نستفيد إذا ناخذ القرار إذا نطبق ونعمل المشروع B بدل ما نعمل مشروع A. So our question, if سؤالنا إنه does it meet our threshold? إذا it does not meet our threshold or our cutoff value or ما نتوقع راح نستفيد منه كثير, no, we will not fund it. If إذا جواب لا, if it's no, we will not fund it because the extra value provided by B does not justify its extra cost. فإذا ما راح نستفيد كثير or to the amount that we want, so we say it's not worth it. Sometimes B itself might be cost effective. إذا انكرن B ما نعمل أي إشي ممكن B cost effective, بس ممكن لما انكرن B مع A نعرف نلاقي إنه ال B مش cost effective compared to A. Okay, راح أعطيكم مثال هلا. If our threshold, لازم نعمل assumption, our threshold is $6,000 per quality adjusted life year. راح نحكي إنه إشي cost effectiveness, إشي is cost effective if مش لازم ندفع أكثر من $6,000 per quality adjusted life year. فهذول المشاريع ممكن لازم نقرر بينهم. So program A, B, C, D. Program A is cost $4,600 وبيعطينا زي 16.4 quality adjusted life years. Okay. So the cost effective ratio هو 4,600 على 16.4 هو $281 per quality adjusted life years. راح نعمل نفس الإشي مع B, C و D. Okay. ونوصل على هون cost effectiveness ratio لكلهم. So which one of these, هاي سؤالي لإلكم, which
of these are cost effective? إذا the assumption and know the threshold is $6,000 per quality adjusted life year. كلهم صح؟ كلهم cost effectiveness. إذا إن كان أي واحد مع القرار اللي ما نعمل إشي, if we compare them to doing nothing, كلهم cost effectiveness كثير. بس which option is most cost effective? هذا السؤال ثاني. فلازم نعمل the incremental cost effectiveness عشان نعرف السؤال ثاني. فنعرف بصير نشطب ال D من equation صح؟ كيف؟ We can see that هو لازم ندفع أكثر يصير أغلى من C, وكمان بيعطينا أقل quality adjusted life years. فمن البداية نعرف D مش أحسن من C, فهو مش ما راح يكون الأحسن إشي صح؟ منطقي صح؟ فيصير أغلى وال quality adjusted life years أقل من C. Now we can ask, how much more effective is each program than the others? فإذا عنا A هو زي إحنا نعرف إنه لازم ناخذ قرار, ما راح نعمل ولا إشي, فراح نعمل إشي عشان نعرف إنه A B C و D أحسن من ولا إشي. فنعرف إنه ما راح نعمل إشي, راح نعمل إشي, وكمان ال D مش كويس, فلازم نقارن بين A B و C. فA إذا نحكي إنه هو زي الأقل الأساسي الأرض زي أقل إشي بصير, هو راح نكتب زي صفر هون the added cost. and then لازم نقارن B مع A, C مع A و C مع B, لازم نقارن كلهم على بعض. Okay, so إذا نقارن B compared to A, هو it's $4,000 more, right? $4,000. كم ال quality adjusted life years راح نستفيد منهم؟ 17.1 minus 16.4 هو 0.7. 0.7. So the incremental cost effectiveness ratio هو 4,000 على 0.7 نساوي 5,714. إذا نعمل نفس الإشي, we compare C compared to A. C is $5,400 more. It gives us 1.5 quality adjusted life years more. يعني it's 5,400 على 1.5 تساوي 3,600. نفس الشيء راح نقارن C compared to B, 1,400 و it gives us 0.8 quality adjusted life years. عم نحكي هون C مع B, so it's 1,400 بينهم, 0.8 بينهم, وراح نوصل على النتيجة هون 1,750 quality adjusted life years. So شو الأحسن إشي هون? Are programs B and C cost effective in a comparison to program A? اتذكر our threshold is $6,000 per quality adjusted life year. So الاثنين are cost effectiveness. So B فنعرف من هذول إنه B أحسن من A, وكمان C أحسن من A. فA ما راح نفكر فيها هلا, فخلصنا مع A. مع سلامة. بس هسه بدنا نعرف, is C cost effective to compared to B? So نشوف هون C compared to B. هو cost effective compared to B. ف C أحسن إشي. فنعيد شوي.
إنه عرفنا دي مش كويس عشان وكلهم cost effective فراح ناخد. we're not thinking about doing nothing. لازم نعمل إشي عشان هدول cost effective. وبعدين نشوف دي هو كتير مش كويس عشان السعر أغلى وال quality effectiveness أقل. and then نقارن A B و C مع بعض نشوف B أحسن من A C ما أحسن من A فنعرف إنه A مش كويس وبعدين لازم نقارن C مع B وكمان هو لسه cost effectiveness فراح نختار C. اوكي لما نعمل ال cost effectiveness study راح نعمل هدول الخطوات وزي صراحة زي هذا كتير قريبة خطوات من كل الخطوات من كل المحاضرات زي لما نعمل ال research لما نحل أي مشكلة زي ما حكينا من زي أول محاضرتين زي كلهم زي قريب كتير من بعض فمش لازم تحفظوا كل واحد بالضبط بس لازم تحفظوا ال الخطوات بشكل عام إنه زي أوكي أول إشي راح we'll frame the problem يعني راح أحكي عن شو قصدي يعني لازم نفهم ولازم نحكي شو المشكلة اللي بدنا نعرف أكثر عنه. Okay, وبعدين زي identify the interventions أو ممكن زي identify the alternatives زي ما حكينا قبل. وبعدين لازم نعرف زي شو ال outcome measures هذا شوي مختلف. ال outcome measures اللي بدنا نعرفهم. بس هدول زي نفس زي ال research problem. Research problem زي شو ال patient to population شو ال intervention شو ال comparison وشو ال outcome. فهدول زي نفس الفكرة. كمان بعد ما نعرف زي شو ال outcome measure يعني إذا راح نفكر في quality adjusted life years وشو ال outcome بالضبط بدنا نحاسب عليهم. وبعدين راح نشيك شو ال net costs زي قديش لازم ندفع قديش راح نخبي أو save إذا نعمل المشروع. كمان شو ال effects شو التأثيرات شو راح يصير راح نستفيد ولا بالعكس ما راح نستفيد من المشروع. كمان then we'll نحط ال costs و effects مع بعض وبعدين راح نعمل sensitivity analysis. فأول شيء زي we'll frame the problem زي شو المشكلة يعني المشكلة إنه زي في obesity ممكن ال smoking rate ممكن ال low life expectancy ممكن medication non-compliance أي إشي ممكن تكون المشكلة. كمان إشي مهم ل cost effectiveness analysis إنه لازم define the economic perspective فلازم نعرف إنه زي إذا نحكي عن ال perspective المريض ال society و Ministry of Health يعني إذا في Ministry of Health قديش the Ministry of Health لازم يدفع عشان يعمل المشروع ال patient how much will it cost the patient زي إذا المشروع بلاش لمريض أكيد راح يكون أعلى على السعر راح يكون أعلى على الحكومة على الوزارة و society. How much will it cost everyone بشكل عام how much will it cost patients الهوسبيتال الحكومة كل إشي مع بعض هو زي ال societal perspective. وبعدين لازم نعرف ال interventions أو ممكن ال alternatives فشو ال baseline scenario ممكن do nothing ممكن لازم نقارن do nothing مع نطبق ونعمل المشروع بس ممكن أحسن إذا زي اللي نقارن ال standard treatment زي شو نعمل هلا ولازم نقارن شو نعمل هلا مع العلاج الجديد أو ممكن شو إذا واحد عنده سرطان ممكن شو
إن كان العلاج مع هاسبس، عشان هاسبس لسه نعطيه ونتبع المريض ونعطيهم كونسلين والمسكن إشي زي هيك. فقديش المريض راح يستفيد إذا بياخذ الكيماوي ولا بيعمل hospice care. وبعدين لازم نحكي عن كل potential interventions ونشرح لهم نصوفهم. We'll describe all the components and then we'll relate that to measurable effectiveness. وكمان بدنا نستخدم ال choose راح نستخدم المدة مدة الوقت إنه راح نعطيهم العلاج. فمثلا زي give chemotherapy for 1 year versus doing nothing هو intervention. زي قديش المريض راح يستفيد إذا شو intervention بيعطي chemotherapy for 1 year مدة العلاج compared to شو baseline scenario compared to doing nothing, compared to the treatment that we give now, or giving a new chemotherapy drug for 1 year versus giving the standard chemotherapy drug. But then we'll define the outcome measures. ممكن في intermediate outcomes يعني زي الcases identified كم الحالات اكتشفوا زي إذا نحكي عن الفحوصات زي كم حالات أخذوا علاج ممكن شو التأثيرات الجانبية شو side effects experienced. فممكن إشي زي هيك وممكن راح نشيك intermediate outcomes وكمان final outcomes زي كم الحالات منعنا مع العلاج زي how many do we cases prevent وزي لما نحكي عن الكورونا زي كم الحالات did we prevent by closing the airport, how many lives were saved, how many quality adjusted life years were gained or lost. وزي ما حكينا we need to choose the time period for consequences as well. زي ممكن إذا نعطي الكيموثيرابي سنة واحدة أو بعدين راح نتبع المريض ممكن 5 سنين مثلا. أحيانا نعمل الستاديز عن السرطان وعن العلاج السرطان. A lot of times we'll monitor the survival rate for 5 years. معنا studies كتير مدة 10 سنين عن السرطان. عادة نحكي عن ال 5-year survival rate عشان ما عندنا studies كتير أكثر من 5 سنين عنهم. فزي ما حكينا لما عملنا زي evidence-based medicine بدنا نعرف ال PICO زي ال patient أو ال population, ال intervention, the comparison و the outcome وهذا إشي بزيادة ال perspective. So مثلا say assuming an intervention is cost effective if it is cheaper than $50,000 per quality adjusted life year gained. هو السؤال. Is it cost effective to the Ministry of Health to provide routine vaccination against tetanus to pediatric patients coming to Ministry of Health clinics compared to doing nothing? بعرف إنه السؤال شوي طويل بس بدنا نعرف إذا هو cost effectiveness لمين Ministry of Health شو intervention provide routine vaccination against tetanus to pediatric patients coming to Ministry of Health clinics compared to doing nothing. فشو المريض هون أو شو patient أو شو population. The population يعني أحمر عشان هون كمان أحمر
pediatric patients coming to Ministry of Health clinics. هذول الpopulation. شو الانترفنشن؟ الانترفنشن المطعيم ضد التتنس. A routine vaccination against tetanus. هذا الانترفنشن. A comparison سهل هون إنه compared to doing nothing. إذا كان المطعيم ما نعمل إشي. وكمان زي ال outcome. شو ال outcome? Is it cost effective؟ إن ال outcome ال cost effective نعرف إنه إذا أقل من 50,000 per quality adjusted life year. كمان ال شو ال perspective to the Ministry of Health. فإذا أسألك زي شو إذا أعطيكم السؤال هون وأسألك شو ال perspective في هذا cost analysis study ال perspective ال Ministry of Health. Okay. مثال واحد. Does screening for COVID-19 in the entire population compared to only testing symptomatic patients decrease total healthcare costs spent by hospitals, patients, and the government? Okay. شو المريض هون أو شو population? The population, the entire population. زي كل الناس في البلد. The intervention, شو intervention? Screening for COVID-19. So, screening for COVID-19 يعني نفحص كل الناس compared to only testing symptomatic patients. إذا كان سائل comparison إنه إذا بس نفحص المرضى مع الأعراض اللي عندهم أعراض بدل ما الانترفنشن إنه نفحص كل الناس. شو الoutcome هون في هذا المثال؟ هذا مثال إنه بدنا نعرف إنه هو بخفف السعر بشكل عام ال healthcare costs. الperspective لمين؟ إنه لكل الناس زي الحكومة المستشفيات وكمان المرضى. So it's really society. The perspective of society. وكمان صح إنه hospitals, patients, and government. إذا كتبت هيك. Okay. كيف نعمل estimation؟ كيف نعمل نحاسب على cost بشكل عام؟ لازم نعرف الميديكال كوست زي قديش الأدوات زي السي تي سكانر أو شو سعر الأدوية وشو كمان راتب الدكاترة والممرضين. كيف في non medical costs إنه إذا مريض لازم ياخذ الإجازة من شغله إنه هذا السعر إنه هو إذا واحد بيشتغل هو بيستفيد من راتبه وكمان المجتمع بيستفيد كمان. كمان السوشيال سيرفيسز ممكن إذا بدوا الدكتور النفسي أو ممكن إذا واحد لازم يساعد أحيانا زي في السوشيال وركر في المستشفيات إنه بيساعدوا الناس مع الأدوات في البيت. ممكن واحد بيساعدهم يلاقوا الويل تشير وكمان تاخد في الميديكال سبلاي ستور إشي زي هيك. وكمان الترانسبورتيشن مع المريض إنه مواصلات وممكن بنزين ولا التاكسي إشي زي هيك. وكمان الكاست. أنا بعرف واحد سوري هلا بياخد علاج الأشعة بس هو ساكن في ماركة لازم يروح على مركز حسين والسرطان يوميا هلا. فهي كتير بالنسبة له السير الترانسبورتيشن.
فلما نعمل هو مثال من ال cost estimation, what are the costs involved in providing free vaccines to all children at 2, 4, and 6 months of age. ف زي بدنا نعرف بشكل عام زي شو السعر للسوسايتي بشكل عام. اوكي، اول اشي الفاكسين برايس، فالسعر الفاكسين هو الكوست. كمان الام او اب او الاب ممكن لازم ياخذ الاجازة من شغله عشان يجيب الchild على موعد، فهذا السعر الكوست. كمان راتب الدكتور والممرضين هذا الكوست. كمان زي الاكويبمنت ممكن السرنجز الشاربس كونتينر هذول هو من الكوست. كمان الترانسبورتيشن عشان المريض يوصل على المستشفى. كمان بس قديش راح ندفع عشان نبعد عن الانفكشن يعني so like مثلا زي إذا راح نعطي المطعوم التتنس زي لازم نعرف قديش إذا واحد إذا بصير مع واحد التتنس لازم نعرف قديش الكوست إذا بدنا نعالج واحد مع تتنس. فبدنا نعرف كمان زي الكوست سيفينجز of preventing future disease، قديش راح نستفيد وقديش راح نخبي وقديش راح will save if we prevent future diseases. فهذا صعب كثير. وكمان في الكوست ثانيين إنه ممكن تقدروا تفكروا في أكثر من بس هذول. ففي كثير كوست، بدنا نعرف الكوست البرايس وقديش راح ندفع وقديش راح that will save if we prevent future diseases. So معقد كثير. اوكي، وصلنا على خلصنا estimating the cost. هسه بدنا نعمل estimation للeffects. فلازم نعرف ال burden of the disease، يعني زي burden مكون من incidence of disease. زي إذا أتذكر شو يعني incidence يعني زي زي قديش لا ما حكينا عن incidence، حكينا عن صح. incidence يعني زي كامل حالات موجودين في المجتمع أو في الجروب في المدة معينة. يعني زي prevalence يعني زي إذا نحكي عن كوفيد مثلا. كوفيد يعني زي إذا في ممكن 100 حالات هلا الأكتيف كيسز هلا بالوقت هلا. بس ال incidence ممكن كان في 1000 الحالات أو 1000 حالة الكوفيد هاي السنة، أو ممكن بصير نحكي زي كم حالات في هاي السنتين إشي زي هيك. so هو الانسيدنس. بدنا نعرف زي كم الحالات في المدة معينة a certain time period. كمان زي كم complications من المريض. وكمان لازم نعرف utility of a disease عشان نحسب على effects. كمان بدنا نعرف زي how effective is the intervention. فبدنا نعرف زي how bad is the disease. زي إذا نحكي عن زي سرطان مش كويس كثير صح؟ فإذا نقدر نبعد عن السرطان هذا إشي كثير كويس. بس إذا نحكي عن مرشح هذا زي مش إشي كبيرة، فمش كثير مهم. الأفكت مش كثير كبير على حياة المريض. بس إذا واحد ما بصير معه سرطان هذا زي الأفكت كثير كبير.
فبدنا نعرف زي how bad is the disease. كمان بدنا نعرف ال effectiveness of the intervention زي إذا علاج كتير كويس زي بيساعد 100% من المرضى ولا بس 50% أو قديش و how much does it help them. وأحيانا حسب عن ال compliance المريض يعني إذا في كتير side effects من العلاج ممكن ناس راح يوقفوا العلاج حتى لو العلاج قوي وكويس كتير إنه إذا في side effects كتير ممكن ال compliance راح يكون قليل. So بالنهاية we'll calculate the outcome. ممكن نحكي عن life saved or quality adjusted life years ممكن side effects experienced يعني لازم نعرف زي بالضبط شو عم نعمل. بعدين راح نحط ال costs و effects مع بعض ولما نحط ال costs و effects مع بعض قصدي إنه we'll calculate the cost effectiveness ratio. بصير ناخذ ال average زي ما عملنا أو ممكن incremental زي ما عملنا لما قررنا وقارنا الانترفنشن واحد مع الانترفنشن ثاني يعني مثلا زي the money per life saved money per quality adjusted life years earned فهون عم نحكي عن عادة نحكي عن quality adjusted life years فهون نحكي عن الدولارات المصاري هون نحكي عن quality adjusted life years وإذا نحطهم مع بعض إنه نحكي money per quality adjusted life year أو ممكن نستخدم إشي ثاني بس عادة quality adjusted life year. آخر إشي رح نعمل sensitivity analysis. إذا أتذكر sensitivity analysis من شو عن لما عملنا أي محاضرة عن ال lab errors or لا مش عن lab errors on like the cost effectiveness of or like when we did the decision tree إشي زي هيك عملنا ال sensitivity analysis في ال homework. For when we do the sensitivity analysis عم نشيك ال assumptions اللي أخذناهم اللي عملناهم. So what if it actually costs more than we thought? شو بصير إذا يصير أغلى من فكرنا من البداية وشو ممكن إذا يصير أقل الديسكاونتينج شو ممكن يصير إذا بصير نجيب الدعوة في الطريق أرخص وفي خصم عليه إنه ممكن كيف شو راح يصير إذا علاج more effective أو less effective كمان عشان إذا نحكي إنه زي الدرج العلاج أو ممكن الدرج 50% effective بس صراحة الدرج ممكن ما نعرف بالضبط ممكن confidence interval من 40% ل 60% effective فلازم نعمل sensitivity analysis عشان أعرف إنه إذا ال assumptions اللي عملناهم بيأثروا على آخر النتيجة. So كمان لازم نعمل نغير ال burden of disease يعني زي السؤال what if the effect of the disease was actually worse فزي لما استخدمنا ال utility number زي شو إذا نغير ال utility number شوي هو بيأثر على الآخر النتيجة ولا لا وكمان في الحياة الحقيقية زي real life we sometimes change multiple variables at the same time فبصير معقد بسرعة. The key elements of a cost effectiveness study report إنه حكينا عن شوي منهم وإنه الperspective يعني زي لمين ال cost effectiveness for the patient or for the society أو على المستشفى ولا شو
كمان التايم فريم المدة الستدي لازم يكون مكتوب. فلما نقرأ ال Cost Effectiveness Study Report لازم نتأكد إنه عنده هذول. لازم نتأكد إنه ال study question والمشكلة والobjective يعني موجود. كمان لازم نتأكد إنه زي ال assumptions مكتوبين. زي شو ال assumptions اللي ال researchers أخذوا لما عملوا ال research. كمان لازم نتأكد إنه ال interventions مكتوب. كمان ال costs وال effects مكتوبين. وكمان لازم نتأكد إنه إذا الريبورت مثلا حكى عن بس عن السير العلاج بس ما حكى عن الكاست ثانيين زي ما حكينا عنهم زي ال time off work أو ممكن ال cost of treating the disease بالمستقبل إشي زي هيك. if not all the costs are included لازم نعرف هيك. or لازم نشوف كل الافكتس مش بس الافكت واحد. وبعدين لازم يكون اكيد راح يكون مكتوب انه the cost effectiveness ratio. وبعدين ان شاء الله موجود ال sensitivity analysis. وبعدين اخر شيء انه راح يعملوا ال discussion on ال study بشكل عام عشان ممكن طلعت النتيجة بس عادة زي ما تطلع النتيجة معين بس ممكن بصير نستخدم النتيجة عشان نعمل الأحسن قرار ممكن. المشاكل اللي أحيانا أو ال limitations of cost effectiveness studies إنه أحيانا في ال horizons والمدة مختلفة بين ال studies. فيعني زي نعرف إنه for most surgeries for chronic back pain إذا نعمل research عنهم إنه أغلب الناس بيستفيدوا من العملية بعد سنة وأول سنة. بس بعد 5 سنين إذا نعمل study أكثر وقت نشوف إنه أغلب الناس ما بيستفيدوا من العملية لا ظهرهم بعد 5 سنين. فممكن مريض بيستفيد من العملية أول سنة بس بعد هيك خلص بيرجع لأول بيرجع لألم إشي زي هيك. فلازم نتأكد إنه زي الهورايزن كويس إنه واحد عمل الريسيرش مدة طويلة. كمان لما نقارن بين ال cost effectiveness studies ممكن في study واحد فكروا في كثير costs وممكن study ثاني بفكروا في costs ثانيين. وكمان ممكن واحد عنده زي خصم في cost effectiveness study فكروا إذا المستشفى عندها خصم كتير في العلاج معين ولا واحد study ثاني ممكن ما فكروا في الديسكاونت. كمان إذا ممكن study واحد ببحث عن شو ال outcomes بس ال outcomes اللي ببحث عنهم ال morbidity ممكن study ثاني على mortality. كمان ال incremental approach أحيانا زي ال study ممكن بكرن من الكيموثيرابي جديد مع ولا إشي زي ال researchers عملوا research إذا ال chemotherapy drug هو cost effective بس they compared it to doing nothing. بس أكيد ما راح نعمل أي إشي زي راح نعمل إشي أكيد إذا واحد عنده سرطان. فأحسن إذا عملوا الريسيرش وكان نيو كيموثيرابي مع الكيموثيرابي الكيماوي قديم.
كمان ممكن ال costs and effects vary between countries أو between regions أو فممكن ال study في أمريكا um, um, maybe it won't apply to Jordan عشان ال cost العلاج راح يكون أكثر ممكن ال effect راح يكون أكثر في البلد واحد من الثاني. The ممكن في ال conflict of interest. conflict of interest يعني زي ممكن بدو العلاج ينجح عشان هو بيشتغل في نفس الشركة. So if like مثلا زي إذا ال drug company إذا هم بحاسب على study والstudy بيعمل study عن الدواء تبعهم إنه لازم نعرف هيك عشان هم بدوا العلاج ينجح وممكن الكومبيتيتور ممكن الشركة ثانية ما بدها الدعوة تنجح فالاثنين عندهم زي conflict of interest عشان هم الشركة راح تستفيد إذا علاج بينجح فهذول إنه كلهم راح يأثروا على effect على validity of a cost of effectiveness study. كمان زي ما حكينا قبل إنه ال cost effectiveness مش كل إشي. زي حتى لو إشي cost effective ممكن هو مش feasible ممكن مش موجود الدعوة في الأردن أو ممكن مش ethical. زي حتى لو إشي cost effectiveness إذا نقتل كل الناس أكبر من 80 سنة ممكن هذا إشي cost effectiveness بس هذا أكيد مش ethical صح؟ equitable إذا في equity فلازم نعرف إنه أوكي ممكن هذا إشي cost effective إذا بس نعطي العلاج على الناس مع مصاري إذا هم بيحاسبوا لحالهم بس لازم نفكر is this equitable هذا زي تعدل is it fair مع كل الناس إذا بس نعطي العلاج على ناس مع مصاري والصراحة كثير علاج بس available لناس مع مصاري فلازم نفكر في الموضوع إذا هذا fair ولا لا كمان بدنا نعرف إذا هذا إشي sustainable فممكن هو عنا مصاري هلا بس إذا نستخدم العلاج كثير ممكن مش ما راح يكون معنا المصاري بعد سنتين فهذا مش sustainable إذا ما نقدر نكمل ونستمر نستخدم العلاج أكثر وقت ممكن كمان ال acceptability يعني زي كثير المرضى ما راح زي لازم نفكر زي بالنسبة للكورونا إنه لما نفكر في المطعوم إنه لازم نفكر إذا الناس بشكل عام راح يستقبلوا المطعوم ولا لا إذا ما راح يستقبلوا ما راح يخلوا أطفالهم بياخذوا المطعوم ممكن أحسن إذا نلاقي طريق ثاني عشان يعالج الناس مع كورونا بس إذا نتوقع الناس بشكل عام راح يستقبلوا راح يوافقوا مع العلاج كويس بس لازم نفكر في الموضوع اوكي هذول المحاضرة عن ال cost effectiveness أنا راح أعطيكم أكثر مثال والأسئلة في الهوم ورك عشان أساعدكم في الامتحان ف لازم نتأكد إنه تعملوا كل الهوم ورك عشان أكيد راح تستفيدوا من الهوم ورك أنا بعطيكم الهوم ورك عشانكم مش عشاني فإن شاء الله تستفيدوا من الهوم ورك ف وقبل الامتحان أكيد راح أعطيكم الجواب من الهوم ورك تبعكم وكمان إذا عندكم أي سؤال أنا موجود في المايكروسوفت تيمز
ما تستحوا سألوني أي سؤال إذا ما تفهموا إشي، إذا في إشي مش واضحة، أنا موجود. سلام.